سهرة وناسة. يلا يلا، شرفتونا شرفتونا يا ميت السلامة والله. لك تفضلوا ارتاحوا، تفضلوا. اي ام سوسو، بلا طول سيرة، بتعرفي عم نشوف له عروسة للعقيد ابو عضال، زينة الرجال كلها وسيد القبضايات، وقالوا لنا عندك بنت صغيرة مثل القمر، حلوة ودلوعة ونغشة وفهيمة وطويلة وما دفشة. ايه وصلتي روحي، العين تحرسها سوسو بنتي ملكة جمال الحارة كلها. صعي بدي اسألك أهم شي أهم شي، بنتك بيضة؟ والله مجنني، ما بده ياخذ إلا بيضة. بوس ايدك امي، من وين هالحكي؟ خالة امي قصدها يعني بيضة سمرة، يعني كل الناس خير وبركة. أنا بياض لك. ايه والله والله الثلج بيدوب قبالها. تفضل. تسلم هالايادي. تفضلي شالة، من ايدين ما نعدمهم يا حق. روح امي ولا شو؟ لا يا مو، تقبري قلبي، عدي جنبي عدي جنبي يا مو. وهي سوسو مثل ما طلبتوا بدون مكياج. بسم الله. إيه سوسو، خبرينا، عندك روحات جيات رفقات هون وهون؟ هي قصدها تقبرني يعني انه ما بتطلع مشاوير بنوب بنوب. ايه. بتكشفي وشك برا ولا بتغطيه؟ لك شو بك انعقد لسانك يا مو؟ ايه قصدها انه بتغطي وشها، شلون لكان تقبرني؟ من هلا يا بنت الاوادم يكون بعلمك، انا ما عندي الحريم يشتغلوا بتاتا. حصل؟ ايه حصل ونص. ايه ومن حقك كمان سوسو تسألي، ليكو العقيد قبالك تقبريني، تفضلي. شو بدك تسمي أول صبي عندك؟ وبدي أسألك، بتحب الهدايا؟ يقبرني والله إيده مفرودة هيك، اللي بإيده مو إله. ايه خالة، على بركة الله، بكرة منجيب المأذون والجمعة العرس. لك قولي لنا شلون شفتي للعريس؟ أنا عريس، هذا ابن عمي فارس أحلامي، لك نظراته قتلوني قتل. أهم شي قلتي له على روحاتنا وجياتنا والشغل اللي رح نقدم عليه؟ قال لي روحي وتعي واعملي واللي بدك إياه بيصير. يلا يلا، لهلا ما نزل الشاي، لك شو هالعيشة هاي؟ حاضر حاضر يا ابن عمي، تكة بكون عندك. يا ربي دخيلك، لك شو ما عملت ما بيرضيه، يعني قطع حالي أنا. افتح تمك يا مو، اسكب لك ششبرك ابن عمي، الكبة الكبة والله اشتهيت لك إياها تاج راسي. صبر صبر يا رب. وليه شو برتفع ضغطه؟ ولك الكبة. لك والله لا محروقة ولا ناقصة جوز. ناقصة ملح، ناقصة ملح. لك رقوة والله ما أنا ناقصة شي. لك آخ شو والله بلاني أنا، لك ما بتعرفي تطبخي، لك أمك ما علمتك. يوه ابن عمي. آخ لك أنا شو اللي عم على عيوني وتزودت. بعيد الشر عن عيونك ابن عمي. قالوا لي خدها لسوسو ست الحسن والدلال، لك تارية لا دلال ولا غندرة ولا مكياج ولا طبخ. ولي علي أنا، وين روح بحالي يا ناس؟ ولي ولي إلك اطرق جيزة وجيب لك ضرة لتنعدلي. الله يسامحك يا أبو عضال. أنا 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 ينقال لي رح جيب لك ضرة. والله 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 لروح على بيت أهلي وما بقى تشوف وشي بحياتك. لسه من الصبح على غسيل وشطف وطبخ وحوسه ورا الأولاد، وعلى تعي وروحي وجيبي ملح زايد وملح ناقص. لا حول ولا قوة إلا بالله. لك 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 لك، شبك؟ ما قلنا شي، ليه ما بتتحملي مزح؟ شبنا يا بنت الأوادم؟ روح لا تحاكيني خلص، أخذت على خاطري. لك ايه ام السوس، بيهون عليكي تتركي ابو عضل وحداني؟ ايه اللي بيهون علي يترك سوسو درة. ايه ما عليه. فشر يلي بيفكر يتني على هالقمر. ايه كتير صدقتك انك بتحبني. إليك؟ طب والله أن نظرة منك لا تخترق أضلعي. ايه شو كمان؟ وإني وراء كل رجل عظيم حرمة. ايه نحن النسوان بكلمتين بينضحك علينا، وانتو يوم واحد ما بتعيشوا بلانا، يوم واحد ما بتعيشوا بلانا، يوم واحد ما بتعيشوا بلانا. لك يا أهل الحارة، لك رجع أبو عبدو، رجع يا أهل الحارة. ولي ولي يا عبدو، سكروا المحل، سكروا. يا ربي دخيلك. ايه والله اشتقت لكم يا أهل حارتي. لك تعال قطك، وين رايح؟ ولي ولي سترك يا رب سترك. طمني ابو شريك، لساتك بتبل الفرشة بالليل؟ لك ابو عبدو يا فرشة وطي صوتك دخيلك، وطي صوتك. لك يا اهل الحارة وينكم؟ لك تعالوا سلموا على ابو عبدو، تعالوا تعالوا تعالوا. لك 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 ابو سلمى، لك هذا انت؟ لك شو عم تعمل عندك؟ ولي على قامتي انا، ايه ولا شيء، بس عم صلح العربي. اطلع اطلع ابو شريك، عاوزك عاوزك، اطلع. اخ يا امي. طمني ابو شريك، رجعت حرمتك من بيت اهلها ولا لساتها حردانة؟ لك يخرب بيته هاد، من وين دري؟ إيه كل هالفولات كول اسكت، احسن ما احط طنجرة الفول براسك ولا. لك صحيح صحيح، عسيرة الفولات. لك بذكر مرة تضاربت انت وحرمتك بالابقاب وكنت لا قوة الا بالله. لك ابو عبدو، لك خذها خذها، تركت المصلحة كلها، لك خذها، لك هلعني. شي؟ لك شبن اليوم؟ والله لسه ما قلنا شي. بزكاتك عطيني كيلو لحمة. خيو جهزت لحمتي؟ ايه دخيلك افرم لي اياهم هاللحمات. لك اهلين اب شاهين، لك سيد من غش لحمة بهالبلد. لك تضرب، لك ريتك ما رجعت. طمني ابو شريك، لك لساتك بتخلط لحمتك بلحم القطط؟ رجع لي فلوسي خيو. ولي ولي. برجع لك برجع لك عمي. ما بدي ما بدي انا، خلص خلص. بقدر الغي الطلبية؟ لك الله لا يوفقك، هربت الزباين، لك قطعت برزتي، روح. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. عظم الله أجركم. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يرحمك يا رب. يا الله. إيه يا بهجت، كلنا على هالطريق يا عمي. إيه. بس طمني أبو شريك، أبوك وقت توفى كان لساته بياكل الجاتو بالخبزة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. الله لك الله يرحمك يا أب بهجت. شو كان؟ لك كان يضرب لك دورو أبو عبدو، لك شبك، لك هون عزا. شي؟ شو عم ألف أنا ولا عم جيب من راسي؟ إيه والله هو كان كلمة. لا يا زلمة، لك شبكون، لك والله بس كنت بدي أقول شو خبص وقت كنا لما نزلنا أنا وياه. يا له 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 له، لك بعدوا عنه، لا حدا يدقره لعم ابو عبدو، لك ما لحق يرجع الحارة لسه شبكون. الله حيو عجاج، لك والله ما بعرف شبون ضاجوا علي. عود ارتاح عمي عود. ايه صحي، طمني ابو شريك، لساتك عم تسرق الكنادر من باب الجامع؟ لك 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 وانا اللي عم دافع عنك. لك شبك؟ لك لك تضرب يا ابو عبدو. لك ما عندنا شيء. لك خذ، اتركه يا زلمة، خذ هاي. لك عجاج بيستاهل. لك ايه، لك والله ما كان بدي مد ايدي عليهم، لك بس هن جبروني. لك انا بحياتي، لك بحياتي ما نبشت ورا حدا. لك اهلين بسيدي وتاج راسي. طمني يا ابو شريك. لك طالعوا طالعوا لابو عبدو افراج. طمني ابو شريك. قلت لك هالجيزة ما بدك اياها. والله لطلع لك روحك. فرحان؟ ايه بكره بتشوف. فكر العلقة مع النسوان سهلة؟ والله لتخليك تعض اصابيعك ندم. اسمع مني، رح بعطيك هالنصيحة، والله والله ما بمشوا الا بالعين الحمراء. الحمراء، الحمراء. العين الحمراء؟ معقولة؟ تفضل ابن عمي يا نظر عيني. لما تقلك نظر عيني عرف انه في مصيبة. ولي ابن عمي، ابن عمي، بدي اطلب منك طلب صغير صغير، ممكن؟ لما تقلك طلب صغير يعني طلب كبير قد راسي، مالك غير العين الحمراء. العين الحمراء؟ إيه لا، لهون وبس، وقفي عندك لهون، استني. بس كل شي بالتدريج يا ابو عضل. ايه قبل ما تقول اسمعي لقلك، دريتي بجارنا ابو عبدو شو عمل؟ لا تقبرني شو عمل؟ لك طلق مرته، واحزري على شو دخلك؟ على شو؟ لك طلقها لأن صوتها عالي، صوتها عالي. ولي ولي يعدمني اياكي يا ام عبدو، شو هالعملة؟ في مرة بترفع صوتها قدام جوزها؟ والله ما بيجوز. وتعي لقلك ابو حسان شو ساوى، مد ايده على مرته، كان رح يشختها على البالوعة. على شو؟ مد ايده عليها لانه كل يوم والتاني بتنزل على السوق وبترجع محملة بالاكياس. لا أولو طبعا ما بيصير، ولي على قامتها ان شاء الله، ولي على قامتي انا. ايه وهلا سوسو قولي لي شو كان بدك؟ والله ما يدري شو كان بدي ليرمي علي يمين الطلاق. ايه ايه والله نسيت، نسيت شو كان بدي، شو كان بدي انا؟ شو كان بدك يا سوسو؟ شو كان بدك؟ هلا تذكرت، هلا تذكرت ابن عمي، كان بس بدي اعرف اذا لازمك شي يا روح قلبي انت. ولي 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 على قامتك يا سوسو، ولي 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 على قامتك. يا سلام والله حلوة هالعين الحمراء. حارة وناسة.